les rues de Paris où il se permet encore de tenir des propos de لا ميمو، يمسلوا فيها، يمسلك فيها مينو، يعطي البوليس هذاك، يعطي البوليس هذاك. يتناكوا نيكم دولة، يتناكوا تاع بوليس ضربوا ب ceinture. يروح بيلي بلي مقود، يخدع بوليس، يخدع بوليس. حكوا هذا les gendarmes. Ouais. J'ai rien, madame. Mais sur moi, j'ai rien. امين، ما تهضرش معاهم امين، خلينا منهم. ما تهدرش معاهم بزاف. انا خاطني politique la France، انا خاطني politique، ماشي نتلحق عفسه تحبوا تلحقوا message l'Algérie تجبدوني. انا خاطني politique شريكي، نقول تسمعوا la France، انا خاطني politique. كيفاش؟ J'ai rien à voir avec la politique. انا شريكي، ما تقعدوش كل ما تلحقوا اسمو، تحبوا تلحقوا la France، l'Algérie، تحبوا تلحقوا message، ديروا بيا طريقه. انا شريكي، عندك عبسة مع l'Algérie، روح هضرهم direct، ما ديرنيش انا، ديرني ال dépôt، تديني الحبس وتديني سحت هذا وديرني فلوس. ما عنديش مع ال politique انا. وزارة الداخلية الفرنسية تحركت مجددا بعد تبليغ قمت به ضد المدعو مهدي الوطواط أو الوقواق، تربية بيوت الرذيلة. هذا شوقي حب شغل اللي بان بيا، هذا شوقي بن قعره، هذا اكبر حركي هذايا، فهمت؟ ما ديرنيش انا طريق بيا واسمه. لا الله حبيبي، عندك عبسة مع l'Algérie، لحق الجزائر، ما تلحقش بيا انا، وانا مريح لهنا، ما نهربش، ما نروح لا اسبانيا لا امريكان، مريح لهنا فرنسا، ما عندي والو. انا ما راني terroriste، ما راني contre الدولة، نحب la France ونحب بلادي. 1 2 3 vive l'Algérie، j'aime bien la France، ما عنديش الخلعة انا. الاولى سمحوا له، عطالو 8 شهور، la deuxième ما يرحموش، la deuxième en plus راه contrôle judiciaire، تسمى يروح يبوانتي كل يوم. مازالك même كنت تقصر، كنت تقصر، هاي دوكا اللي كانوا يضحكوا معاك في ال live، قول لهم دوكا يخرجوا يخرجوك. هذيك التحراش وشي وين وصل التحراش. Oui، non non، راهم يشوفوا كلش. شوف فيديو تاعنا، واحد تاعنا راهم شافوه الكور وتراجيوي، l'ont traduit وبعثوها les autorités. قالوا الشيطان خاوتي.